رسميا كريستيانو رونالدو انتقل إلى النصر السعودي. اهلا وسهلا ومرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد من قناة وايس. فيديو متاعنا اليوم باش نحكيو على صفقة كريستيانو رونالدو اللي انتقل من نادي مانشستر يونايتد الى نادي النصر السعودي. كريستيانو رونالدو انتقل رسميا الى النصر السعودي، انتقل البارح وصحح عقده البارح لمدة موسمين مع النصر السعودي. ما تقولش راهو صفقة فاشلة، ما تقولش راهو كريستيانو رونالدو بكله ماشي للنصر السعودي. اول حاجة فخر العرب، الدوري السعودي يشوف كيف باش يتحول. والله الدوري السعودي يشوف كيفاش تحول، والبطولة الآسيوية وبطولة آسيا شوف كيف باش تحول. معناها الدوري السعودي كي يدخل فيه لاعب عنده 5 Ballon d'Or وعنده 5 Champions League، راهو الدوري السعودي بالرسمي باش يتبدل. دخل فيها كريستيانو رونالدو، ان شاء الله نشوفوا مجورات ما اقوى في الدوري السعودي، ان شاء الله عام اخر ولا عامين اخرين نشوفوا ليونيل ميسي. احتمالية كبيرة زادة بوسكيتس باش ينتقل إلى الدوري السعودي، سيرجيو راموس باش ينتقل إلى الدوري السعودي، احتمالية كبيرة، احتمالية ذي متاع 70% 80%، خاصة بوسكيتس. بالنسبة لي أنا باش يكمل الموسم هذايا مع البرسا وماشي l'équipe في الدوري السعودي، وأنا متأكد والله، خاطر رونالدو بدل عقلية الجوارات. الجوارات تو كي سمعوا برونالدو ماشي للدوري السعودي العقلية تتبدل، التخميم يتبدل. مبروك على السعودية كريستيانو رونالدو، ومبروك للنصر كريستيانو رونالدو، وانا نتمنى انه يهز الدوري السعودي مع النصر. لو نحكيو على جوارات كيف تشافي عنده سنين وخبرة كبيرة مع البرسا وهو مشي مع السد القطري، معناها تشافي خبرة كبيرة مع البرسا، كبر في العمر، طاح ال rythme نتاعو، physique نقص، حس روحه ما عادش ينجم يقدم الاضافه مع البرسا، وفى العقد نتاعو ومشى لنادي السد القطري واعتزل في السد، طلع تو entraîneur نتاع البرسا. هذيك هي الكوره، عمرها لا الكوره تدوم للاعب والله، ça y est يوفى عمره يوفى carrière و ça y est. رونالدو باش يكمل موسمين مع نادي النصر السعودي، وان شاء الله يتألق وان شاء الله يقدم الاضافه للنصر السعودي، وان شاء الله بالله نتمنى بالرسمي الدوري السعودي يطلع عالميا. الدوري السعودي الموسم هذايا باش تشوفوا منه برشا حاجات وبرشا مفاجآت ان شاء الله. به تو نتعديو للمرحلة الصعيبة اللي تقول لنا انه كريستيانو رونالدو علاش خرج من مانشستر يونايتد وعلاش مشى للنصر السعودي. اول حاجة كريستيانو رونالدو العقد متاعه مع مانشستر يونايتد مازال ما وفاش. كريستيانو رونالدو شعمل؟ فسخ عقده مع مانشستر يونايتد. عليه صارت برشا مشاكل ما بين كريستيانو رونالدو والإدارة متاع النادي، وصارت بالرسمي برشا مشاكل ما بين كريستيانو رونالدو ولاعبين النادي. نحكيو كيف برونو فرنانديز، نعرفوا زوج جوارات من نفس البلاد ومن نفس الجمعية وعلاقتهم ماهيش باهي. كريستيانو رونالدو علاقته مع إدارة النادي كيف كيف ماهيش باهي، وكان جاء أي شخص في عوضه، أي لاعب في عوضه يعمل نفس اللي عمله كريستيانو رونالدو، وكان بقى مع مانشستر يونايتد راهو تو شد البنك. نتعداو للمرحلة الثانية، مرحلة كريستيانو رونالدو لماذا لم يعد إلى نادي ريال مدريد. وفي ماتشات البرتغال وروح، وكي روح تعدى طول إلى المنزل متاعه في إسبانيا، وإسبانيا من وقت مدريد، والله من وقت مدريد ما مشالهاش. هو كلاعب الحقيقة حب يرجع لنادي ريال مدريد، أما كانت الصدمة غادية. أنجيلوتي يرفض رجوع رونالدو إلى نادي ريال مدريد، وخرج في ملتقى صحفي وقال هذا، قال في الانتقالات الشتوية ما باش نزيدو حتى لاعب. وهكا نكون وصلنا لختام الفيديو، وان شاء الله في الفيديو الجاي كان فما دعم بالرسمي نجمو نعملو partie 2 ونكملو نحكيو على التفاصيل، نحكيو على العقد، ونحكيو على ميزانية كريستيانو رونالدو والسعر اللي ننتقل به الى نادي النصر السعودي. بيك العادة ما تنساش تعمل لنا like و abonner لل chaîne، خلي ال chaîne توصل ل 400 abonnés ان شاء الله. نعاود ونقولها max partage، خلي الفيديو يطلع فيوات. وكهو الولاد ما نطولش عليكم برشا، والسلام عليكم.